السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. اليوم جبنا لكم chambre élégance، هذه اناقه. La garde-robe تاعها فيها 2 متر 50، درنا لها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. نبداو لكم منها، بسم الله. هذه وحده ouvrante، درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères يسمى 4 طبقات. نروحوا la garde-robe تاعها، درنا la garde-robe تاعها فيها 3 séparations plus deux côtés يولوا 5. Côté toujours حنا نديروه 60 على جال les costumes les tailleurs باش ما يتكرفوش. هنايا نعاودو نولوا la garde-robe deuxième. La garde-robe deuxième درنا لها les étagères، درنا لها 3 les étagères يسمى يولوا 3 طبقات، 4 طبقات. وفي اليسرى كذا ومثلي باب ouvrante، درنا لها 4 les étagères يولوا 5 طبقات. خاوتي خواتاتي، اللي خدمنا لكم البونك تاعها شباب بزاف، خرج من اروع ما يكون، élégance اسم على مسمى. درناه ب 2 متر 35 على 2 متر 80. زدنا له هنايا كيما درتو نتوما الطلبيه تاعكم، حبيتو ال pouf و même temps coffre، هاو خدمناها لكم خاوتنا، حاجه من نوع الرفيع. ال design اللي تشوفوه هنايا في petit dossier تاعها، تشوفوا في la garde-robe، تشوفوا في les designs تاع ال chambre تاع la garde-robe تاعها. نروحو les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها درنا لهم deux tiroirs même motif على حساب la garde-robe وعلى حساب البونك. ها ال motif تاعها خاوتنا، يخرج motif واحد و bien fini، حاجه في ال bois rouge، قاعه زجاجيه. هنايا l'encadrement تاع البونك ثانيك بال bois rouge، même motif اللي تشوفوا في la garde-robe تشوفوه هنا في الاخر، ونخدمناه بال anti-tache premier choix، حاجه fort royale. نعاودو نولو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي درناها style L، ودرنا لها فيها 4 tiroirs، 1 2 3 4. تلفت خيرك يلا، و bien propre bien fini، رايه تاع الترك، حاجه fort royale هايلي. و même design. واش راك تشوف ال design هنا في la coiffeuse، تلقاه في la table de nuit، تلقاه في le lit، وتلقاه في la garde-robe. La garde-robe تاعها خرجت ثاني fort الله يبارك. خاوتي خواتاتي، هذه السعر تاعها، هذه ال chambre élégance درنا لها السعر تاعها ب 13 800 برك، 13 800. زدنا لكم التوصيل والتركيب مجانا من عند اساس ثقه. نخدموا 48 ولايه، ولا بغيت حتى في الحدود تاع المالي واللي يجي نلحقوكم امانتكم ان شاء الله. خاوتي واش نزيد نقول لكم، درنا لكم ثاني pack promotion. هذا ال pack promotion واش فيه؟ فيه matelas D 30، ال sommier coffret، porte-manteau، زوج مخايد، مسند و pouf. و pouf اللي نعطيه لك، انا نعطيك حاجه fort royale. وهذا ال pack اللي قلت لكم عليه درناه في 3 ملايين برك، au lieu تاع اللي تشري ب 5 ملايين انا نعطيه لكم 3 ملايين برك. واش نقول لكم خوتي، تابعونا في الصفحه في اليوتيوب وحنا رانا في الخدمه. سلام.